دايما بعد تكنيك الشوط اللي انت بتشوف بيه كده لازم اطوح وش رجلي. لازم اطوح ايه؟ وش رجل. لازم اطوح ايه؟ على وش كده. رجل. يعني انا اعملها بالراحه. بص انا اعملها بالراحه خالص. لو انت خدت الوضعيه بتاعتك تمام وقفتك جريت وقفت اهو اطوح وش رجلي قدام. اطوح وش رجلي ايه؟ عشان الكوره كلها تروح. اقف كده اقف كده يا عمرو جون. يا كابتن كده. اهو كده. طوح كده اهو. بص بتجري اهو وقفت اهو. قلت لك ليه؟ دلتها حلوه كده مبسوط. تجري يا كابتن يحيى جري وقفت مع الارض ثبت اهو. بص الكوره بتروح ازاي للجون. اتفقنا؟ عيدها اخر مره. ماشي. هات الكوره دي يا توكاي. الكوره ايه؟ اول حاجه اقف وقفته المظبوطه. اخترت الزاويه اللي انا عايزها تمام. بجري على مشتي ايه؟ رجلي. وبعد كده في حته معينه قبل ما تشوط الكوره وتحط رجلك الشمال تثبت برفع نفسي من على ايه؟ مع الارض كله على مشط رجلي. التكنيك بتاع الكوره عملت صح الكوره هتروح مش حدش فيها قوه خالص مش عايز قوه. التكنيك تعلم بس التكنيك الاول. جريت اهو وقفت اهو الكوره بتروح. حاضر هات يا كابتن زيزو. ودي ما عملتش اي مجهود. هات تاني يا زيزو. ما عملتش اي مجهود في الكوره خلاص. يهدى. ما عملتش اي مجهود في الكوره ليه؟ عشان ضارب الكوره بالتكنيك بتاعها الصح. ضارب الكوره بالتكنيك بتاعها ايه؟ مش ما عملتش اي مجهود. يعني انا ما عملتش قوه. هو كل الفكره في تكنيك الكوره. شفت ازاي؟ بتجري تاني جريت صدري تحت وقفت اهو بتروح للجول. جاهز؟ جاهز؟ وراه ها يا ولد. حلو يا ياسر. عضمية ايه؟ ركز معايا. شايف الكوره؟ عضمية رجلك ايه؟ شايفها ازاي؟ وريني كده بالراحه. ها المس الكوره بالراحه. ولد تاني تاني تاني. جاهز؟ هتشوطها في الجون. اتفقنا؟ اجري وراه يلا ها يا ولد. ساب لي يحيى جامد اهي. ولد خلينا في الجون بقى.